السلام عليكم خوتي وجميع المشاركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة وارثات، القناة تاعكم اللي معروفة بحث أجهزة ومراقبتها وتحديثها، مراقبة les serveurs. خوتي كما تعرفوا toujours معكم نجيب لكم حاجة جديدة. كما الآن راه معنا Géant LS8 HDTT اللي خرج له تحديث 2.37 بتاريخ او normalement le 26، je crois c'est le 26 اكتوبر. راح نديروه معاكم ونشوفوا الحالة تاعو باذن الله. وكاع كما قلت لكم موالفين معنا، راح تبقوا اسفل الفيديو روابط كاع الاجهزة الحاملة لل Funcam، روابط التحديثات الاخيرة اللي خرجت، اللي هي RS8 Mini Plus، RS8 HDTT، CX Platinum، كاع هادو خوتي راح تبقوا. خوتي على بركة الله نبداو. كما قلت لكم toujours في وسط الفيديو toujours نديرو des astuces زياده، كيش تفوت la liste، كيش تفوت mise à jour، كيش ترفد la liste وكاع. رايح ان شاء الله تسيبو كما قلت لكم روابط اسفل الفيديو، فيها عده كما قال لك كاع les mises à jour اللي خرجوا الاجهزة الحاملة لل serveur Funcam، بال Géant StarSat، و même ملف القنوات اللي مرفوع ب 2.37، و même ملف مرفوع ب 2.35، 2.36 كما voilà. انا ندورو على HDTT، نفوتو له كيما قلت لكم 2.36، 2.36، ومن بعد نفوتو له 2.37 باش ما نوقعوش في المشاكل. voilà، normalement هذه هي ازيد. كيما toujours خوتي نقول لكم قراو هنايا في هاد ال هادي، قراو هنايا واش فيها. راه يدير التحديث كما قلت لكم خوتي، ما تخافوا حتى شي حتى يطفى redémarrer وحدو. لا نعدلو معاكم كاميرا خوتي باش ما لا الجهاز تاعنا هاو اشتغل، هاو redémarra، راه 2.36. نفوتو la liste ب 2.36. هيا toujours هيا راني كاتبها هنا 2.36 خوتي، نديرو oui demande. voilà، successful. بعد نخرجو complet، نديرو le 2.37 اللي راهي في الاسفل تاع الملفات، هيا 2.37. toujours خوتي نقولكم قراو هنايا، هيا 2.37. هذه خوتي normalement هاد 2.37 تاع Fix PowerView. voilà التحديث هو كيما قلت لكم خوتي Fix PowerView، هذا هو Fix PowerView، Fix Bug، ال Fix Bug وال Fix PowerView، هذا هو الجديد تاع التحديث هذا. voilà نديرو SAT ال bouton rouge. voilà نكونيكتيوها بال wifi، normalement راهو connecté. voilà تسمى نعاودو les étapes تاع comment lier avec ال wifi. voilà expansion، configuration de réseau، réglage sans fil، cherche access point، كليكيو عليه، نكتبو le mot de passe تاعنا 1 2. voilà نديرو retour bleu 2 3 4 5. H 4 5 6. OK، le bouton rouge. Voilà le flèche تاع connexion كيما راكم تشوفوا فيه ظهر، يعني بلا ما نفيريفيو l'adresse IP راهو connecté. الان كونيكتيو serveur كيما راكم تشوفوا، تجيو هنايا expansion، toujours configuration de réseau، configuration de serveur، تجيو هنا la page 15، toujours هنا la page 15 خوتي، هاي la page 15، تكليكيو ال bouton 3، load do you want to replace with default server، ديرو oui، normalement automatiquement رايح. Voilà، le 28 اكتوبر حتى ل 28 اكتوبر 2019. هذا هو ال package، هذا هو ال serveur Funcam قلعناه. الان رايح نشوفوا القنوات اللي راح يفتحهم في استرا toujours. Voilà، اللي يهمونا بزاف عندكم les CanalSat خوتي، وعندنا les RMC Sport، وعندنا les beIN Sport 1 2 3 والماكس، هادو اللي يهمونا حنا بزاف. Voilà TNT، beIN Sport، Cine Plus، Frisson، Première، كما راك تشوفو Cine Plus Classique، OCS، قنوات اطفال، بيوي، غولي، مانجا. راني نشوف فيه بلي ال serveur راهو شوية ثقيل، ولكن quand même راهو يفتح كما راكم تشوفوا. اللي يهمونا هادو بزاف قنوات النقل، Champions League، Champions League، champion anglais. Voilà beIN Sport 1 2 3 والماكس، كلاسيكو. Voilà الكلاسيكو منقول على beIN Sport 1، ماكس، DAZN ألمانيا خوتي ما كما قال لك بقوة، ناقلة ال champion الإيطالية والإنجليزية. قنوات إسبانية تقريبا في جميع les serveurs، في جميع أجهزة marche. beIN Sport ماكس الإسبانية، beIN Sport ماكس الإسبانية، Sport Digital، ناقلة champion anglais. beIN Sport اسبانيا. Voilà تقريبا هادو هما. 11 Sport في 11 Sport في Funcam ولا خبر عليها. بعض القنوات يعني نقولوا بلي واحد 80% 85% من القنوات الفرنسية مفتوحة وبعضها لا، ولكن quand même راني نشوفو فيه stable ثابت، ثابت ومليح. يعني toujours انا نقول لكم على حساب ما دراهمو. هذا هو الجهاز تاعنا بتحديد 237 خوتي. ما عليا غير نقول لكم السلام عليكم الى فيديو لاحق باذن الله، وما تنساوش ابونيو معنا يشوفكم جديد باذن الله، والروابط خوتي راهم اسفل الفيديو، غير دعوه الخير برك. السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.